الله تبارك الله. هذه فقعة. تاريخ اليوم 25/7/1444. ما شاء الله تبارك الله. هذه الله أكبر، طيبة ما شاء الله، والله ما شاء الله كبيرة. هذه الفقعة والله ما شاء الله كبيرة، ما شاء الله تبارك الله تبارك الله. هذه فقعة. تاريخ اليوم 24/7/1444. ما شاء الله طيبة الفقعة، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله تبارك الله. هذه حول الحجاجية، ما شاء الله والله ما شاء الله كبيرة تبارك الله. هذه فقعة. تاريخ اليوم 26/7/1444. الحجاجية، ما شاء الله تبارك الله. هذه فقعة. تاريخ اليوم 24/7/1444. هذه الفقعة، هذه ما شاء الله تبارك الله، الله تبارك الله. هذه فقعة. تاريخ اليوم 24/7/1444. هذه الفقعة ما شاء الله.